السلام عليكم الشيلات، كيف راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير بصحه جيده وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. دونك هذا الفيديو بغيت نشارك معكم الطريقه تاعي تاع كيفاش نرقد الدجاج قبل ما نشويه. دونك بغيت ندير الدجاج مشوي في الصينيه في البلا في الكوشه. بغيت نديرها غير وحده ونرافقه مع لي فريت. دونك قلت نشارككم الطريقه تاع الدجاج تاعي كيفاش نرقده ونطيبه في الكوشه. دونك هنا عندي كميه تاع الدجاج على حسب افراد العائله. راني نقيته الدجاج، راني غسلته، قلعت له هذاك الشحمه اللي هنا، قلعت له هنا تاني الكرع تاعو، نقيته مليح بالخل بالخل باقي هنا شعره ما شفتهاش والله لا التليفون يوري صوت ريشه ما طارتليش. المهم نقيته مليح بالخل وبالملح، حكيته مليح وشللته شحال من مره ونقيته كما راكم تشوفوا وقطرته. دوك راهو كطر وكاع. دروك نفوتوا للطريقه تاع التشرمول تاع التشرميله تاعو. دونك هنا شا عندي لازم تقطروه من الماء مليحه، لازم يتقطر غايه. نجيب دروك البول تاعي اللي بندير فيه الشرموله، نجيب غرف صغيره ونبدا ندير في الصوالح اللي نسحقهم. نحوس على الزيت، ندير شويه تاع الزيت، عينك هي ميزانك. ندير الملح، كاين عده طرق تاع ترقاد الدجاج. هذا نديروا الملح، ندير هذا الزبده السائله كويسون تاع الطياب وتاع نطلي بها بزاف انا لي بلا. ندير شويه الزبده باش يجي الدهان الدجاج تاعنا طري وبنين. فوالا اش نزيدو، نديروا شويه حرور، نص مغرف صغيره تاع الحرور. نزيدو فلفله حمراء حاره، نديرو تاني نص مغرف. نديرو فلفله حمراء حلوه، ندير مغرف صغيره معمره. نديرو تاني شويه تاع الكمون يعطي تاني ذوق رائع. نديرو نص مغرف صغيره تاع الكمون. نديرو تاني الزنجبيل، كما تعرفوا الدجاج يبغي بزاف الزنجبيل، نديرو مغرف صغيره تاع زنجبيل. ونزيدو الكركم راهو صحي وفيه ذوق تاني بنين ويعطينا هذاك اللون الاصفر. نص مغرف صغيره تاع الكركم. نديرو لي زارب دو بروفونس، الا عندكم الزعتر ديروا الزعتر، انا عندي بصح ما عرفتش راني حاطاتو، ما حوستش عليه من قبل وراني مقلقه باش ندير الحشا تاعي. معليش نديرو لي زارب دو بروفونس راه فيها حتى الزعتر على ما اظن، فيها الزعتر. نديرو تاني، نديرو قد 2 مغارف تاع الكيتشوب. انا عندي هذه راهي بيت خوا، قلت نخويها ونقيسها. عندي قد اخرى مازال ما حليتهاش، اذا ما تقدش نو تقد سي بون، ما تسحقوش بزاف، قد مغرف كبيره ولا 2. فوالا با بلوس. نسحقو تاني لا موتارد، نديرو مغرف صغيره معمره تاع لا موتارد. نزيد شويه، الدجاج يبغي لا موتارد. نسحقو تاني المكون السحري اللي هو العسل اللي يخلي الدجاج تاعنا تاني يطيب مليح ويجي بنين. انا عندي مغرف صغيره، ندير 2، هي مغرف كبيره، ولا كان العسل الحر من احسن. فوالا نسحقو ثاني مغرف كبيره تاع العسل. نروح نجيب القزبر تاعي راهو في الكونجيلاتور ونعاود نرجع. دونك هنا نديرو القزبر ولا معدنوس اللي عندكم. انا عندي في الكونجيلاتور راهو كونجلي شويه قد كمشه. ندير تاني، ندير الثوم سنات تاع ثوم نرابيهم، عندي 3 سنات كبار كما راكم تشوفوا، نروح نرابيهم هنا. درك نخلط كاع الخلطه تاعي، نخلطو كلشي مليح، لازم كلشي يتجانس. صدقوني الشيرات هاد الخلطه راهي بنينه بالبزاف، ولا كان عندكم زيت الزيتون من الاحسن
ديروا زيت الزيتون في بلاصه الزيت العادي، راهو صحي وبنين على الزيت العادي. ونخلطوا لا ماريناد تاعنا كيما هاك. نروح نلم هاد لي بو تاع لي زيبيس ونجيب الدجاج تاعي ونخلطوه في رحبه ونشرملوه في رحبه. دونك شريت هنا لبست قفازات كما تعرفوا الكركم يطلق بزاف الصوره في اليدين، ونسيت الكعب تاع الزعفران نبغيه يجي صفر دوغي اختياري، تبغوا تكتفوا غير بالكركم وحده معليش. نخلطو مليح يعطينا لون شباب زعفران، ونبداو نجيبو في الفخوده تاعنا تاع الدجاج. هنايا قبل ما نجيب الدجاج ندير رشه خفيفه تاع الزيت ولا تاع الدهان احسن. نروح نجيب الدهان باش يجي الدجاج تاعنا بنين. هذا يكفي. هذا اللي قلت لكم شريت نشريه من الدي، راه واحد الدهان وكاع تلقاوه. بانسو باش نطلق السيت تاعي. فوالا دوك نجيب الدجاج تاعي نبدا نطلقيه بهذيك الشرموله. بسم الله. تشوفوا هاك هذا بينا نديرو تحت الجلده تاني، نحلو شويه هكا الجلده، ولي تبغي تقلع الجلده تقلعها. فانا نحلو شويه تحت الجلده، نديرو تحت الجلده هكا باش يجي الدجاج تاعنا بنين. هكا ونحط في الصني. دروك واش نديرو في هذا البول، ندير قد نص كاس تاع الماء. انا هذه الطريقه تاعي، نبغيها تجي كيما هكا. نتوما ما تبغوش ديروا فيها الماء ما ديروش. غادي ندير قد نص كاس تاع الماء. نقلع برك هاد القفازات. فوالا نص كاس تاع الماء، ونحاول نخلط مليح. وانا بهذاك البانسو هكا نهود هذيك الشرموله هكا. نستفادوا من هاد الشرموله اللي بقات لنا في البول، نديرو هكا صلصه. ما نقيسوهاش خساره. فوالا كما راكم تشوفوا. نمسح برك ونديرو الصلصه تاعنا في وسط الدجاج. هنا تبغوا الشيلات ديروا بطاطا وبصل وكاع، ديروها صينيه بالبطاطا والبصل، ما تخلوهاش بحالها. فوالا ديروا تفرشوا البطاطا من التحت، ديروا لها الملح والحرور، وديروا لها حبه بصل حبه طوماطيس تجي على ما بلينا. دونك هنا شنو ندير؟ نروح نبيكي الدجاج تاعي. انا نبغي نبيكيه باش يدخل له الطياب، يطيب لي بالخف. نبيكيه كيما هكا. سيرتو هاد الفخاده عندي شويه خشن، فخوده خشن ماشي ما يطيبوش بالخف، لازم نبيكيهم هكا. ايوا ندخلها للكوشه. قبل ما ندخلها للكوشه ندير لها لو بابي كيقولوا له اليمونتير، ورق الزبده، ومن بعد ندير لها الالومنيوم. والكوشه تاعي راه مسخنه من قبل على درجه حراره 180 حتى ل 200، ونخليه ينشوي على بعضو.
فوالا ندير لهم الفيلم اليمونتير لو بابي اليمونتير. هاكا ونجيبو الالومنيوم فوق. تعرفوا الالومنيوم مؤخرا حذرونا منه قالوا ماشي صحي، دونك ردوا بالكم الشيرات ما طيبوش بالالومنيوم ديريكت، راهو ماشي صحي. حنا بكري كنا نديروه ديريكت مي دروك سمعنا باللي ماهوش مليح. نديها الكوشه طيب على غرضها حتى يطيب الدجاج. شوفوا الشيرات، الدجاج تاعي صايق لحت له الالومنيوم وهذاك الورق الزبده، درك نخليه يتحمر من الفوق. راني شعلت له درك من الفوق يتحمر لنا غير من الفوق برك شويه. وشوفوا هذيك الصلصه اللي طلقها ما شاء الله ريحه راهي تفحفح، ريحته شابه بزاف بزاف. نخليه درك يتحمر لنا من الفوق ومن بعد كي يطيب ان شاء الله نشاركه معكم. فوالا دونك الشيرات الحشا تاعنا راهو واجد والدجاج راهو طاب الزبده كيما نقولوا. ما شاء الله يجي بنين بهذه الخلطه. ان شاء الله تجربوه الشيرات ويعجبكم. كنت رافقته هنايا مع شويه تاع لي فريت وهنايا الشوربه اكسبريس راهي كاينه في القناه تاعي الشيرات. اللي بغات الوصفه تاعها تكتب غير زانيه في مارسيليا الشوربه اكسبريس راح تخرج لك، ولا حوسي في الفيديو عندي لتحت راح تلقايها. دونك الدجاج تاعنا هاولا وطلق ديك لاصوص مع زدنا له ديك شويه تاع الماء. راه طلق لنا ديك لاصوص سقيت بها الفخاد تاعي جاو كيما هكا الفخاد تاع الدجاج. شوفوا ما شاء الله يجي طايب كيما نقولوا حنا الزبده يجي طايب والبنه ما نحكي لكمش. ان شاء الله تجربوه الشيرات بهذه الخلطه الا عجبتكم بيان سور وذوقوها وشوفوا ردوا لي بالخبر. نقول لكم الشيرات ما تنساونيش بالجام، لي جام راهم قلال بزاف، لي فيو راهم اكثر من لي جام، ماذا بيا يكونوا لي فيو على حساب لي جام، وكومونتير والبارطاج باش نوصلوا ل 50 كان ان شاء الله. نتكل على ربي وعليكم. نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في رواحكم وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. مع السلامه.